طيب لو دخلت علينا بنت دلوقتي تفتكر تعكسها ازاي؟ انا ما بعكسش والله خالص يعني. اتحداك لو بنت قالت لك ان امير كرارة عاكسني، مستحيل. صعبة انا بتعاكس بس. بيضايقك ان انت الناس واخده عنك فكره الدونجوان اللي هو يعني الناس ساعات بتشوف شكلك كده اللي هي البنات بقى بتتعلق فيه وهو ممكن عادي يطلع مع البنات. بيضايقك ده؟ اوعى مع المزيكا شفت دي. لا بص اقول لك حاجه، انا الحمد لله انا ما فيش حاجه بتضايقني. اللي يشوفني زي ما هو عايز يعني. بس المهم انا ايه يعني، موضوع الدنجوان، موضوع انه شايف نفسه، موضوع انه مش عارف ايه، اصل شكله مش عارف. طب انا اعمل ايه يعني؟ تعمل ايه؟ صح يعني انا هعمل ايه؟ بس انت كنت معترف من زمان برضو ان انت مش بتاع جواز. مش بتاع جواز زمان. زمان كنت بقول عمري ما هتجوز في حياتي. واتجوزت ازاي؟ اتجوزت بقى، مراتي قالت لي هتجوزك غصب عنك. والله قلت لها انسي. قالت لي والله العظيم هتجوزك. قلت لها والمصحف لا. قالت لي والله هتجوزك. قلت لها يا خبر ابيض، ده واثقه واتجوزتني بنت اللذينه. ازاي؟ ايه اللي عملته علشان تعدلك عن تفكيرك؟ ايه اللي عملته علشان تخليك تغير تفكيرك؟ لا هي ست جدعه بصراحه، وقفت جنبي ساعدتني كتير يعني، وكانت بتحفزني دايما، ده قبل الجواز. وبعد الجواز عملت لي احلى حاجه في الدنيا، الولاد طبعا. ولادي طبعا. دول ربنا يخليكم يعني لبعض. بس ينفع تعمل فيها كده برضو؟ اعمل ايه؟ ايه؟ ينفع تعمل فيها كده؟ اعمل ايه فيها؟ انا عملت ايه؟ ده مين ده؟ ده انا؟ ده الفضايح دي يا جدعان. بس مش عالي قوي كده. لا انا اعرف انه عالي. انا عايز اقول لك حاجه، المشكله مش في الشخير. المشكله ان انا اللي بيصحيني صوت شخيري ببقى سامعه. والله العظيم يعني اي حد بينام بيشخر بيسال اللي جنبه يقول له هو انا بشخر؟ فيقول له اه ولا. انت متاكد؟ انا ببقى متاكد لان انا عارف، انا سامع نفسي ان انا بشخر والله. لانه انا عندي مشكله في موضوع النوم ده. لما بنام ما بوصلش المرحله الثالثه في النوم. يعني لو جيتي اي وقت وانا نايم قلت لي امير، اقول لك ايوه في ثانيه. ما بروحش، فبقى دايما نايم سامع كل اللي حواليا وسامع شخيري نفسه يعني. بس انا عشان عندي ايوه السبب انا عندي مشكله في الجيوب الانفيه والله. بصي ماشي ببخاخه في مناخيري. ايوه عشان انا عندي مشاكل بس يعني مش الف سلامه عليك. تجيبها لي النهارده شويه حاجات